لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قادر. شوفي سيدتي، ديري حاجة بسيطة وشابة ويتبدل كامل الذوق وما تظليش تكسري في راسك. شوفي درنا نص ريتل حليب، مغرفة سكر، يعني ماذا بينا نقص السكريات. نديرو 2 ملاعق تاع نشا الذرة. وبان نقول لكم للامانه هذه الوصفه رفتها على الاخت ام وليد، يعني قالت لك يجي ذوق مختلف وانا حبيت نجرب. يعني حنا ماذا بينا نروحوا لحاجه سامبل، يعني المصروف راه بزاف في رمضان، ماذا بيه الانسان ما يكسرش راسه وما يعيش روحه بزاف، خاصه النساء تاعنا راهي تصيبها مسكينه نهار كامل وهي واقفه في الكوزينه والخدامه واش نقولوا يا حليل. شوفي الاخت، جيبي باكي تاع نواره كيما راكي تشوف، اي باكي تاع فلان نواره، والنواره هو الميور في الحقيقه، هو اللي نستعملوه. جيبي فاني، كي ديري كو فاني يجي شباب. صافي نديرو 2 أذواق، يعني درنا مغرف سكر، 2 مغارف مايزينا وعلبه تاع فلان فاني، نخلطو ومن بعد ندوها فوق النار، نخلطو حتى يثقل هذاك الخليط، يعني ما تحبسيش، صاري لها كيما لا بيشاميل، تخلطي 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 وما تحبسيش. هذه هي الاخت. شوفوا اخوات، نكمل نخلط حتى يثقل شو نقولوا الخليط. شوفوا نجيبوا هذو اللي راكم تشوفوا فيهم، ولا نجيبوا اي قطو تحبوا. هذه مونغوتي، يعني حبه واحده نقدر ندير هذه في ليفيغين. هاي اللي كنفتو عنده ذوق شباب. ونجيب الخليط تاعي بعد ما ثقل كيما راكم تشوفوا، نحاول نبردو هكا بالمغرفه. من بعد كاين مشكل تاع هذاك الكاطو اللي ديريه تحت يطير كي شغل كي تفرغي يطفو على السطح. باش ما يطفوش كيف ديري له نورمالمون، ديري بعض الملاعق وتخليه يشربهم يثقال، ومن بعد باه تزيدي، يعني ما يوليش خفيف، يكون خفيف يولي طافي، يعني يطفو الى السطح. هاي ليكم. ونورمالمون كنت نستنى، كنت سنيتها مليح ماهيش راح تطلع للسطح، يعني طلعت شويه برك ماشي بزاف. هاي ليكم اخوات، ونكمل نعمر كامل ليفيان تاوعي، يعني الذوق تاعو جا ولا اروع ما شاء الله، يتبدل الذوق كومبليتمون صدقوني. انا عندي الولد تاعي ما يحبش الفلان، صح كي درته بهذه الطريقه كلاه وجا ما شاء الله متماسك. شوفوا هاي ليكم، نفرغ واحده واحده. ها يعني نفرغ بالتساوي. وكاين بزاف افراد العائله ما يحبوش ياكلوا صراحه، كل واحد واش يحب ياكل، لكن يقولوا يجي ذا رمضان واحد يخرج كاع واش كاين في قلبه. وكاين بعض التصرفات كما نقولوا الله يهدينا، كي نشوف هذوك المزابل فريمون معمرين بمواد غذائيه وكلها مستعمله، يعني كالي منها كون صبنا شربه ولا جواز ولا مقيوس في لابوبيل، معليش تصيبوا مواد غذائيه كاشتي، يعني مش محلوله كامل. في عوض اللي كما نقولوا حنايا، في عوض اللي يرميها في لابوبيل يصدقها على اخوان المسلمين، كاين اللي راهم محتاجين. كيما البارح في واحد الفيديو شوف في القرنون هكاك جديد هكاك صحيح رامينه، حسبنا الله ونعم الوكيل. نجيبوا كاس تاع ماء ونديروا فيه كاس كيما يقولوا كاس ام وليد، ويديروا فيه ونديروا فيه باكي تاع الفلان، وما نزيدوا حتى اضافه. هذا واش كاين، ونديرها فوق النار تاخذ غليه. هاي ليكم كيما راكم تشوفوا هنايا. راكي تشوفي سيداتي هنايا
هاي لي كنخلط، ومن بعد نجيب نفرغو من الفوق، يعني ندير بيه طبقة ثانية. يا ماذا بيك كنت تخليه يبرد مليح باه تزيدولو ديك الطبقة الثانية. انا ما كانش عندي الوقت، كان تقريبا 5 هكذاك، يعني ماذا بيا يبرد مليح باش ناكلوه في السهرة. وشوفوا كيف دفق لي. هاي ليكم يجوا فيه 2 ألوان. وتشبحوه من الفوق كيما تحبوا، ولا ما تشبحوش تاكلوه هكاك، ولا عادي جدا. يا ربي. هكذا، ومن بعد نديه شوفوا كيف خرجت لنا، واش نحطو بليع كيما هكا. لازم كي نديروه مثلا في الثلاجة ما نخلوش عريان، كون نخلوه عريان ياخذ كاع الميكروبات الموجودة في الثلاجة. ونحطو هذا بكم الحاجة كي ديروها في الثلاجة غطوها. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هاي لكم أخواتي، وشكرا جزيلا.